مدرسة تعلم القرآن، مدرسة تعلم القرآن، مدرسة تعلم القرآن، مدرسة تعلم القرآن، مدرسة تعلم القرآن. ألا يا هاجني علم الكمال، هنأناكم هنأنا بالمعالي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله يعطى ذا المنال. ذكرت اليوم حيا في القلوب، فقيها مثل زهر في القلوب. مرامي شيخ عبد الهادي حبر، ثبيت القلب في عسر قلوبي، ثبيت القلب في عسر قلوبي. ألا يا هاجني علم الكمال، هنأناكم هنأنا بالمعالي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله يعطى ذا المنال. ولاحت خدمة الشيخين دينا، ولاحا كالنجوم الأبيضينا. فقيه النحو فضل إله بحر، وشمس الهادي شمس السالكين، وشمس الهادي شمس السالكين. ألا يا هاجني علم الكمال، هنأناكم هنأنا بالمعالي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله يعطى ذا المنال. لنا نور بتنوير جدير، ليالي سالك ليلا يسير. مسير الشيخ نور الهادي علما، وذو تقوى له عز كثير، وذو تقوى له عز كثير. ألا يا هاجني علم الكمال، هنأناكم هنأنا بالمعالي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله يعطى ذا المنال. نور الهادي صاحب شيخ القرآن، جیوے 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 مشرا بم گگران مشرا. تاج مربی زمونگا، تاج مربی زمونگا، مونگیوں بتاودان. حسرت اقدس نور الهادي صاحب شيخ القرآن، جیوے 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 مشرا بم گگران مشرا.
ليالي سالك ليلا يسير مسير الشيخ نور الهادي علما وذو تقوى له عز كثير وذو تقوى له عز كثير ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال لقد زانت بأقطار بلاد باللطف والكرامة كالبحار رشيد أحمد النحرير بحثا ونبار يدرس بالجهار ونبار يدرس بالجهار ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال لفضل الماجد الشيخ النبي سقانا منه بالسقي الجزيل فمجدنا وأمجدنا العطاء عطاء المجد والعلم البجيل عطاء المجد والعلم البجيل ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال ويا رحمن فارحم يا المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن معيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى اللهم انفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال حدثنا أحمد بن إشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رحيما لأهل العلم أدخلهم نعيما خصوصا والي الرحمن أدعو بما زالت دراسته العلوم بما زالت دراسته العلوم ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال يمين الله ذي اليمن الهجاني لقد يعلو بعلم في رهاني
بإفهام وإفحام وورع أمين الطالبين أبو اليمان أمين الطالبين أبو اليمان ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله وقاد المنال وكيف الشعر شعري دون شعري بأن الشعر يحسن بالختام وشعري تم بالسجاد شيخي وذي كرمت يداه من الكرام وذي كرمت يداه من الكرام ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال ونور الله يعطى ذا المنال لأهل العلم أدخلهم نعيما خصوصا والي الرحمن أدعو بما زالت دراسته العلوم بما زالت دراسته العلوم ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال يمين الله ذي اليمن الهجاني لقد يعلو بعلم في رهاني بإفهام وإفحام وورع أمين الطالبين أبو اليمان أمين الطالبين أبو اليمان ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال وكيف الشعر شعري دون شعري بأن الشعر يحسن بالختام وشعري تم بالسجاد شيخي وذي كرمت يداه من الكرام وذي كرمت يداه من الكرام ألا يا هاجري علم الكمال هنأناكم هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال ونور الله يعطى ذا المنال لأهل العلم أدخلهم نعيما
خصوصا والي الرحمن أدعو بما زالت دراسته العلوم ألا يا هاجلي علم الكمال هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال يمين الله ذي اليمن الهجاني لقد يعلو بعلم في رهاني بإفهام وإفحام وورع أمين الطالبين أبو اليمان ألا يا هاجلي علم الكمال هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال وكيف الشعر شعري دون شعري بأن الشعر يحسن بالختام وشعري تم بالسجاد شيخي وذي كرمت يداه من الكرام ألا يا هاجلي علم الكمال هنأنا بالمعالي فإن العلم نور من إلهي ونور الله يعطى ذا المنال لأهل العلم أدخلهم نعيما خصوصا والي الرحمن أدعو